بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم. اتكلمنا في فيديوهات قبل كده، أو بدأنا الفيديوهات بتاعت موضوعنا اللي هي السعال المزمن، واتكلمنا في فيديو منهم عن الكحة المزمنة أو السعال المزمن أو تطويل الكحة، وعرفناها واتكلمنا عنها. واتكلمنا في فيديو تاني عن أعراض الكحة المزمنة أو السعال المزمن. النهاردة هنتكلم في الفيديو بتاعنا عن الخطورة في السعال المزمن أو الكحة المزمنة أو تطويل الكحة، إيه الخطر منها؟ أو إمتى أقلق، أو إمتى أستشير الطبيب بسرعة على أساس إن إحنا كده في خطر. إحنا قلنا الكحة المزمنة أو السعال المزمن عبارة عن إصابة الإنسان بسعال مستمر لمدة 8 أسابيع أو أكتر في البالغين. يعني لو حد كبير والسعال قعد 8 أسابيع أو أكتر، يبقى الإنسان ده عنده سعال مزمن أو كحة مزمنة أو الكحة طولت معاه. طيب، أو 4 أسابيع أو أكتر في الأطفال. لو طفل عنده كحة لمدة 4 أسابيع أو أكتر، يبقى ده عنده كحة مزمنة أو سعال مزمن أو الكحة طولت معاه. طيب، نراجع الطبيب المعالج بتاعنا امتى؟ التواصل مع الطبيب المعالج بتاعنا لو السعال استمر لأسابيع، ومجرد بس اسبوع التاني التالت، لا نراجع الطبيب المعالج. احنا عملنا محاولاتنا وخدنا الحاجات اللي هي بدون وصفات طبية، لا، احنا قلنا الوحيد صاحب التشخيص، صاحب العلاج، صاحب المسؤول عن النتائج هو الطبيب المعالج. يبقى بيتم استشارة مجرد من الكحة بس تستمر لأسابيع، وخصوصا بقى لو يلا دي بقى الحاجات الخطرة بقى. لو الكحة دي بيفرز معاها بلغم، يعني الكحة دي لو كحة ببلغم باستمرار، وخصوصا إذا ما كانش لونه أبيض، يعني اللون بدأ يغمق من الأصفر وانت طالع في الغمقان، يبقى ساعتها لازم طبعا استشارة الطبيب المعالج وبسرعة. لو البلغم معاه دم، لو البلغم معاه دم، يبقى لو الكحة معاها بلغم، أو البلغم طبعا اللي طالع فيه دم، أو الكحة نفسها عبارة عن دم. لو الكحة دي بتزعج النوم، يعني الإنسان مش عارف ينام، بدأ يحس إن هو مجهد، بدأ يحس بالإجهاد بسبب إن الكحة مش منومة. طيب، النقطة اللي بعد كده طبعا لو الكحة دي أثرت على روتين حياته اليومي، لو خلت الموظف ما بيروحش شغله، لو خلت الطفل ما بيروحش مدرسته، لو غيرت روتين حياة الإنسان اليومي، يبقى هنا طبعا في خطورة، ولازم التواصل مع الطبيب المعالج بأسرع ما يمكن. يبقى الخطورة في السعال المزمن بتتمثل في حصل سعال لمدة أسابيع، وخصوصا لو معاه بلغم أو دم، أو بيزعج النوم، أو بيأثر على الذهاب للمدرسة أو العمل. خلص الفيديو بتاعنا، وده كان واحد من فيديوهات الكحة المزمنة أو السعال المزمن. يا رب نكون أفدناكم. دمتم في رعاية الله وأمنه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.